السلام عليكم. سمحوا لي الصوت شوية مبحبح. حقيقة بغيت نهضر على القضية ديال كاس افريقيا. اليوم شاده الطريق، شاده l'autoroute، كنشوف، كندور عيني وتنقول الحمد لله يا ربي ونشكرك على بلادي. c'est vrai ما ربحناش كاس افريقيا، ولكن الحمد لله الحاجة اللي هي ربحنا اهم، رابحين بلاد زوينة عندنا فيها الخير، الحمد لله عايشين عيشه زوينه. مازال عندنا شي حوايج خاصهم يتقادوا ومازال غادي يتقادوا مع الوقت. كاس افريقيا هي فعلا بقى فينا الحال ما ربحناش، ولكن ماشي اخر الدنيا. دقه اللي ما كتقتلش كتقوي. حنا ما غاديش كندخل فيما دخلت في اي بلاصة في les médias كنلقى الناس كيهضروا معاطيه. علاش غنتعاطى؟ قال لك عاش من عرف قدره. المغرب بحد ذاته لقب، ما يحتاج كؤوس، وحنا ماشي ما عندناش كؤوس. ما رابحينش كاس افريقيا، ربحنا كؤوس اخرى في عام واحد. رابحين كاس العالم لل20، ورابحين كاس العرب وكاس افريقيا. غيجينا واحد النهار وغادي نربحوه، ولكن غنكونوا fiers بالتنظيم اللي درنا. اللي عجبو الحال واللي ما عجبو الحال، احسن تنظيم كان وشهادة الجميع. وفرقتنا، الله يخلي لنا المنتخب ديالنا اللي حنا مفتخرين به، داروا جهدهم. ما كتبش، ما ربحناهاش، ما كتبش ربي. كيمشيو كيكتب لينا اش غنديرو، كنمشيو بالمكاتب. ما كتبش غتكتب مرة اخرى. راه ربحتها عامين قبل واحد équipe اخرى. واش ذكرها شي حد هذا العام؟ لا. ولكن ما كتمشي الكاس كيبقى الناس كيهضروا على التنظيم. الحمد لله حنا غنشوفوا التنظيمات اللي غادي يجيو وغيبقى ديما المغرب كيتذكر. و en même temps ما عندنا علاش نفقسوا روسنا. كرة القدم راه غير حاجة وحدة قد هكا من الحياة، ماشي هي الحياة كرة القدم. حنا الحمد لله راه حنا غاديين فيها مزيان ومفتخرين بمنتخبنا ومفتخرين بالجمعيه ديالنا، مفتخرين حتى ب l'entraîneur ديالنا، مفتخرين ببلادنا اكثر. الحمد لله ما ربحناش كاس افريقيا، ولكن ربحنا الحسنات مع البلدان اللي خليناهم يفرحوا. فرحنا بلدان، هذا هو المهم. راه ملي كتفرح الواحد ماشي سهله. خاصك تعرف خصنا نديرو التنظيم ديالنا، خصنا نديرو. انا خديتها بحال واحد المثل ديال واحد جارك بغى يدير عرس لبنته ودارو صغيرة وطلب منك دارك، قال لك واش نقدر ندير العرس عندك؟ داز العرس وداز مزيان ومشات العروسة والعريس ومشاو العائله. العائلة ما كيبقاوش يهضروا على العروسة والعريس والعرس كي داز، كيخرجوا كيهضروا على الدار اللي دار فيها العرس كي دايره، واش شتي الدار كي دايره، واش شتي الفراش كي داير. اللي بغيت نقول ما عندنا لاش نتعاطاو مع الناس. اللي بغى يهضر علينا يهضر علينا، اللي بغى يقول حنا عارفين قدرنا. المهم عندنا هو pour avancer خصك تقلب الصفحة وتقلب الورقه. وعندنا كاس العالم dans quelques mois، ما غاديش نبقاو حنا واحلين فهاد ما ربحناش كاس افريقيا. كاس افريقيا ما ربحناهاش دابا، غنربحوها المرة الجاية ان شاء الله. حنا رابحين ما اكثر، حنا ال huitième في العالم وهذه ما يحيدها لكش حتى واحد. On est les deuxièmes aujourd'hui en Afrique، وحتى هادي ما غيحيدها لك حتى شي واحد. ودابا انت نشوفوا القدام. Pour avancer faut pas s'arrêter sur un point. حنا الحمد لله اليوم درنا بحال داك اللي كيطلع الدروج، كيطلع درجه درجه. حنا راه نقزنا شي درجات وطوال رجلينا وطلعنا directement لدراجي اخرين. بقاو حنايا ها les serviettes، ها ما عرفت شنو، ها التنظيم، ها faut pas. Hier c'est hier, c'est un passé et pour avancer il faut pas se bloquer. الفرق الكبار اليوم في العالم اللي كلشي كيدير بحسابهم، واش كيربحوا ديما؟ لا، تا هما عندهم les échecs، ولكن هادوك les échecs هما اللي تيقويوك. كاس افريقيا دازت زوينه، ambiance زوينه، تنظيم الحمد لله كلشي تيشهد به. ما ربحناهاش ماشي مشكله، ولكن on était des finalistes. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، اللي بغى يعلق يعلق لك. الحمد لله حنا اليوم في واحد العصر اللي تاع ديال les médias، راه كلشي باين في les vidéos، كلشي. المهم حنا ما غاديش نبلوكيو روسنا هنا. حنا dans quelques mois عندنا كاس العالم اللي بغينا نوجدوا ليه راسنا ان شاء الله، وغادي يكون كلشي مزيان ان شاء الله. L'équipe ديالنا عندنا une très bonne équipe، une équipe jeune اللي مازال تعطي واحد 10 سنين قدام وما يزيد، وما يجي يوصلوا لديك 10 سنين تطلع équipe اخرى. حنا غاديين في طريق زوينه. اللي بغى يهضر يهضر، وما كاينلاش غادي نبداو نتعاطاو مع الناس. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. كاس افريقيا اللي مشات هذا العام، من الدورة الجاية ان شاء الله غتمشي لفرقة اخرى و ainsi de suite. Et c'est le foot, فيه le perdant, فيه le gagnant. Le plus important, faut pas s'arrêter là. Faut avancer. Très bientôt, إن شاء الله. إلى فيديو قادم إن شاء الله.